مهلي فينا الحمد لله، العائلة ديالو، خوتو، كلشي مهلي فيهم، من داكشي موفر من كلشي، من جميع الحاجات موفرهم فيها. وانا براسي كان عندي الدار ديالي بوحدي لهيه فين خلقني الدري النهار الاول، وما كنقدرش نطلع الدروج. بنا ليا نيت هنا الدار هذه جهزها، حتى قال لي با هبط تحت الدار، جيت للدار ديالي. دابا هذاك الدري ما عمري سمعت منه شي كلمة اللي هي عيب ولا هذا، بخير ومهلي في العائلة ديالو، كلشي مهلي فيهم. ولد الرضا هو راه كنرضي عليه دايما، ماشي زعما هذا راه عزيز عندي بزاف، مسميه على با وعزيز عندي بزاف. كيفاش تابعتي المسار ديالو الرياضي؟ الرياضة كان تابعها هو من اللي دخلته في ال lycée militaire في القنيطره، وتما كان تيلعب، تما شد البكالوريا ديالو، من تما تخرج كره وتبع الكره. هو ما بغاش يمشي يتبع الكره، كان باغي يمشي l'armée، ولكن انا ما خليتوش يمشي l'armée. الصراحة يتقال، انا قلت له ولدي ما تصلحش، هاي ما عندكش الخرقة ديال l'armée، سير بحالاتك في ال civil حسن لك. قلت له تبع الميدان ديالك. وفي فعلا مشى ديك الساعة من الخميسات مشى للفتح، كيلعب في الفتح.